أي تعليل أو تفسير لعدد أيام صوم الميلاد اللي هو حاليا 43 يوم يتجاهل صوم البرامون هو بالتأكيد تعليل خاطئ، لأن الطقس الكنسي لا زال يحتفظ في هذا اليوم اللي هو صوم البرامون بممارسة خاصة. يعني اللي منتبه للطقس يلاحظ إن إحنا في صوم البرامون بنصلي طقس سنوي، في حين إنه من أول شهر كياك بنصلي طقس كياكي. فكون إن إحنا بنغير نغمة الطقس في صوم البرامون ده معناه إن الطقس بيحتفظ بصوم قديم جدا في الكنيسة. فصوم البرامون ما نقدرش نتغاضى عن ذكره كيوم سابق مباشرة لعيد الميلاد. أنا بقول كده ليه؟ لأن الخطأ الشائع في تعليل مدة صوم الميلاد بأن الأيام الثلاثة الأخيرة منه هي لمعجزة نقل جبل المقطم، والتي حدثت في القرن العاشر الميلادي. هذا ما لم تعرفه الكنيسة على مدى تاريخها الليتورجي. وكان أول من قال بذلك التعليل هو الأنبا إيسيزوروس، مؤلف كتاب الخريدة النفيسة في تاريخ الكنيسة، والذي طبع للمرة الأولى سنة 1892 ميلادية. ثم تكرر ذكر هذا الأمر مرة أخرى في التنبيهات الطقسية التي وردت في كتاب مدايح عنوانه كتاب اللؤلؤة البهية في التراتيل الروحية والمدائح المتداولة في كنائس الكرازة المرقسية. عنوان الكتاب كده. اللي جمع هذه التراتيل اتنين، واحد اسمه القمص يوحنا جرجس كاهن كنيسة المرقسية بالإسكندرية، والتاني اسمه جبران نعمة الله مدرس اللغة القبطية بمدرسة الأقباط بالإسكندرية. الكتاب ده أنا جبته أحد المصادر اللي عملت مشكلة جبل المقطم والثلاث أيام. عايز أعرف مين اللي عمل الفتوى دي يعني. وكانت الطبعة الأولى لهذا الكتاب سنة 1896 ميلادية، والطبعة الثانية له كانت سنة 1921 ميلادية. وإنه من بين الأخطاء الواردة في هذا الكتاب هي قوله بأن صوم الميلاد أخذته الكنيسة عن العذراء، وأنها تمارسه منذ الأجيال الأولى، وأن مدته كانت 40 يوما إلى آخره. المهم يعني أن تعليل 43 يوم 40 يوم صامه موسى على الجبل لما استلم لوحي الشريعة، وإحنا كمان بنصوم عشان نتقبل ميلاد الابن زائد 3 أيام بتوع جبل المقطم. الموضوع ده دخل حديثا إلى السنكسار وبيتقرأ في عموم الكنائس. انت بقى تقعد تدرس براحتك، واحد يروح جاي كاتب عبارة زي دي في السنكسار ينتهي كل شيء. لأن احنا كعادتنا اللي يتكتب ويتقال في الكنيسة ده هو الصح.